وما زالت حمامة السلام طايفة حوالين العالم. في تجميعة كده للرئيس دونالد ترامب مع متابعيه وأهله وأحبابه وعشيرته وهو ماسك المايك، قرر كده وخدته الجلالة إنه يصدر رسوم جمركية على العالم كله. قال لهم لا، ده احنا بقى نرجع أمجادنا من تاني ونفرض رسوم جمركية ونحلق كده شوية على صناعتنا المحلية. لكن هو مش فاهم هو عمل ايه في الشعب وفي العالم كله. مجرد قرار واحد بس بالرسوم الجمركية، واللي مش عارفين اصلا اذا كان مدرك هو عمل ايه ولا لسه مش فاهم ايه اللي حصل في العالم، كفيل ان هو يغير قواعد اللعبة الاقتصادية في العالم كله. حرفيا الموضوع تقريبا كده بيخرج عن السيطرة، مش مجرد قرار بتاخده دولة ضد دولة منافسة مثلا زي الصين، لكن الموضوع وصل لشركات وأفراد وكل المستثمرين حرفيا مش فاهمين بالظبط هل القرار ده فعلا اتاخد، القرار ده هيتم فرضه فعلا، وشكل العالم وقتها هيكون عامل ازاي. كله حرفيا مترقب يشوف نتيجة فرض الرسوم الجمركية دي هيعمل ايه. ده غير الخسائر اللي بالمليارات واللي تعدت اسهم كتير جدا لشركات سواء في الولايات المتحدة او في الدول الاوروبية او في الدول الاسيوية او في اي منطقة حوالين العالم كله، لان الموضوع بيشمل كل حاجة ليها علاقة بالتصدير والاستيراد. فلكم أن تتخيلوا قرار زي ده اتاخد كده في ساعة صفر، مش فاهمين الحقيقة إذا كان القرار مدروس ولا هو كده اتاخد بالبركة كده في لحظة تجلي. اللي خلى إيلون ماسك اللي هو أصلا تصنيعه تقريبا بيتم كله بشكل محلي في الولايات المتحدة منزعج جدا من القرار، فما بالك بقى دولة منافسة زي الصين رد فعلها هيكون ايه على قرار زي ده، خصوصا ان السوق الامريكي بيعتبر اكبر سوق بالنسبة للمنتجات الصينية. رد فعلها هيكون عامل ازاي؟ كل ده هندردش فيه في حلقة النهاردة في اصل الحكاية. معاكم سميرة عبد الغني، ودي قناة اقرأ لي كتاب. في الكام يوم اللي فاتوا الرئيس دونالد ترامب فرض تعريفات جمركية على الصين على الواردات والصناعات الواردة من الصين، وصلت ل 104%. حرفيا القرار ده عمل كده ضجة وقلبان وزلزال شامل في العالم كله، والأهداف المعلنة هنا كلها بريئة جدا. أول حاجة الحفاظ على الصناعة الصينية، تاني حاجة خلق فرص عمل، تقليل العجز التجاري داخل الولايات المتحدة. يعني كلها أهداف بريئة وتحترم جدا، لكن يا ترى هو ده فعلا الهدف؟ وكمان لكم أن تتخيلوا أن التعريفات دي اتفرضت على أكتر الصناعات اللي الصين حرفيا متميزة فيها، اللي هي التكنولوجيا، الإلكترونيات والملابس. يعني أكتر الصناعات تقريبا كده متخصصة فيها الصين. لكن السؤال هنا، هو ده فعلا مجرد قرار اقتصادي ولا معركة جيوسياسية على السيطرة الاقتصادية على العالم كله؟ ترامب قرر ان هو يفرض رسوم على 1500 منتج صيني بما فيهم الهواتف الذكية، أجهزة الكمبيوتر، يعني بمعنى أوضح التكنولوجيا أو الصناعات التكنولوجيا بوجه أخص. ده غير بعض المواد الخام زي الصلب والألمنيوم مثلا. نقدر نقول إن الصين كده بتعتمد بشكل كلي على التصدير. فلكم أن تتخيلوا إن فرض الرسوم الجمركية إلى أي مدى صدمة بالنسبة للاقتصاد الصيني، وده لأن زي ما قلنا السوق الأمريكي هو أكبر تاني سوق للاقتصاد الصيني على مستوى العالم كله. قرار الرسوم الجمركية واللي لسه يدوب صادر من كام يوم كان كفيل يقلل الصادرات الصينية للأسواق الأمريكية من 20 ل 30%. أما لو اتكلمنا عن الشركات الناشئة اللي هي لسه صغيرة، فالموضوع بالنسبة لها في حتة تانية خالص، واللي هي حرفيا اتفرمت وسط التعريفات دي. أما لو اتكلمنا عن عملة الصين اللي هي اليوان، فحدث ولا حرج، أثرت بشكل كبير جدا. ده غير إن الواردات اللي داخله الصين اصبحت تكلفتها عاليه جدا. فلكم ان تتخيلوا قد ايه ده اثر على الشركات والمستهلكين في نفس الوقت. المستثمرين كلهم تقريبا اصبحوا قلقانين جدا من الوضع الجديد، وطبعا ده قلل جدا من الناتج المحلي، وكله كده مترقب يشوف هي الدنيا رايحه فين دلوقتي. شركه مثلا زي هواوي، واحده من اكبر شركات التكنولوجيا في الصين، لقيت نفسها كده في وضع كده الوسط، لا منها عارفة تكمل إنتاجها ولا منها عارفة حتى تبيع المنتجات
اللي هي بالفعل أصدرت، وده لأن الوضع أصبح مضطرب جدا. التكلفة بقت عالية جدا، يمكن تكون أعلى من قدرة الشركة دي على إنها أصلا تبيع وتحقق أرباح. بالعكس، ده هي ممكن تبيع وما تحققش أرباح وكمان تخسر. وده خلى الشركة تحاول كده تعيد تشكيل هيكلتها مرة تانية، بتعيد ترتيب كل أوراقها بناء على القرارات المتذبذبة. الرسوم دي مش هيتنفذ ازاي، ايه اللي هيحصل. الجميع حرفيا مترقب ايه اللي ممكن يحصل في الخطوات الجاية. وكان الحل الوحيد هنا تعتمد على تطوير تقنيات محلية بالكامل تخليها تكون في غنى تماما عن اي موردين امريكيين، اي موردين ممكن تعتمد عليهم من اي دولة خارج الصين. وده لان الاستيراد اصبح مبالغ جدا في تكاليفه. كمان بتدرس انها تعتمد اكتر على الاسواق الاسيوية. لكن يا ترى هل ده فعلا في ارض الواقع في التطبيق هينفع تنفذه، ولا الموضوع لسه في حيز التخطيط والمشاورة؟ اما شركة زي مثلا الدي جي اي واللي بتعتمد على تصنيع الطيارات بدون طيار او طيارات الدرون، فهي اصلا بطلت تعتمد اصلا على السوق الامريكيه للاعتماد على الاسواق الاوروبيه وامريكا اللاتينيه، وده لمجرد انها تحاول تحافظ بس على نسبتها من الاسهم في داخل الاسواق. ده حتى مدينه الالعاب العالميه اللي هي دونجوان اضطرت ان هي تغير الاسواق تماما بعد خسارتها 30%، وهنا قررت ان هي تنتقل تماما لاسواق كده الشرق الاوسط، وده في محاولة بس ان هي تقلل حجم الخسائر اللي محاوطها من كل اتجاه. اما لو جينا على اكبر مصنع للاساس واللي اصلا اللي بيميزه جودته العالية جدا، فاضطر ان هو يعتمد على مواد خام اقل جودة عشان بس تتوافق مع اسواقه الجديدة اللي هي في افريقيا حضرتك. طيب خلينا نوصل هنا لانتقالة نوعية. كل الفترة اللي فاتت دي بنحاول نعرف حجم التأثيرات اللي حصلت بعد الرسوم الجمركية اللي فرضها دونالد ترامب واللي وصلت ل 104%. هل الرئيس شي جي ما كانش ليه أي ردود أفعال؟ بالطبع كان ليه ردود أفعال، ومن المفترض إن هي ردود حازمة جدا، وده على حسب وصف الرئيس الصيني شي جي نفسه. الصين فضلت تفكر كده ايه اهم الواردات بالنسبة لنا اللي بتجيلنا من الولايات المتحدة، فوصلوا في النهاية ان هو فول الصويا والسيارات. قالوا بس احنا نفرض رسوم جمركية عالية جدا على المنتجات المهمة جدا والأساسية اللي بتجيلنا من الولايات المتحدة، وده في محاولة كده ان احنا نرد على اللي بيحصل، الهجوم القوي جدا اللي بيحصل، وفي نفس الوقت نعوض حبة من الخسائر اللي عمالة تهل علينا دي. وهنا بدأت الصين تفرض رسوم جمركية هي كمان بنسبة 34% على أهم الواردات اللي بتجيلها من الولايات المتحدة. طيب يا ترى اكتفت بكده؟ أكيد لا. شافت كده الشركات المتوسطة والشركات الناشئة وأعفتها أصلا من الضرائب، وده في محاولة ليها إن هي تحافظ بس على الناتج المحلي بالنسبة لها وتساعد الشركات دي إن هي تستمر، لأن بالوضع ده الشركات والمستثمرين هيخافوا إن هم يستثمروا أو يكملوا أي إنتاج في أي منتجات بعد كده، لأنهم لما يجوا يصدروها هتقابلهم مشكلة الرسوم الجمركية العالية جدا. كمان محاولتها ان هي تدعم جدا قطاع التكنولوجيا، وده في محاولة ليها لتحقيق كده فكرة الاكتفاء الذاتي او تعزيز استقلاليتها. الصين كمان شافت انها محتاجة توسع دايرتها الخارجية شوية، تزود التعاون اكتر ما بين الهند وما بين روسيا، وده في محاولة منها ان هي تعوض بس حبة من الخسائر اللي حلقت عليها. لكن القرار ده غريب بشكل كبير جدا، ده لان ممكن يخلي العالم اصلا كله يتحد في مقابل ان هم يحاولوا يحموا صناعتهم وتجارتهم، يتحدوا مع بعض وخلاص يسيبوا بقى الولايات المتحدة براحتك بقى برسومك الجمركية بسلطاتك ببابا غنومك، عيشي حياتك مع نفسك. وده تقريبا بعض الدول كده بدأت تعمله بشكل كبير جدا، بالأخص لأن موضوع الرسوم الجمركية ده ما طالش الصين لوحدها، ده طال تقريبا كل دول العالم. بنسأل الرسوم الجمركية مش واحدة على مستوى العالم، لكن على حسب كلام دونالد ترامب ان هو هيفرض الرسوم الجمركية دي على 60 دولة حوالين العالم كله، بالأخص كمان ان في دول اتفرض عليها رسوم جمركية عالية بشكل خرافي، بالأخص ان في شركات متعددة الجنسيات زي ابل مثلا بدأت تنقل عملياتها كلها لدول تانية،
زي الهند مثلا، وده تجنبا للتكلفة المرتفعة بشكل خرافي. نقدر نقول إن الموضوع أشبه كده بحرب استنزافية تجارية، لكن يا ترى مستقبلها هيكون شكله عامل ازاي؟ وده مش بس على الصين، لكن على دول العالم كله وعلى كل الشركات العابرة للحدود. ومن وجهة نظركم، هل فعلا القرارات والرسوم الجمركية دي هتكون في صالح الصناعات الأمريكية، ولا ممكن تاخد الولايات المتحدة لحتة تانية خالص؟ منتظر أشوف كل آرائكم في التعليقات. وطبعا لو المحتوى عجبكم يا ريت تدعموه، تشتركوا في القناة لو أول مرة بتشوفونا، عشان يوصلكم كل الحلقات الجديدة اللي بتنزل على القناة. وأشوفكم على خير إن شاء الله في فيديو جديد. مع السلامة.